معانا النهاردة وصفة الزلابية الخطيرة المقرمشة والهشة من جوه. معانا كوبايتين دقيق، وبعد كده هنحط عليهم رشة ملح. أول ما تحطي رشة الملح على الدقيق قلبي الدقيق. بعد كده بعد ما قلبنا الدقيق برشة الملح هحط معلقة خميرة، وهقلبهم برضو. وبعد كده هحط الخميرة على السكر على طول. هحط معلقة سكر بعد كده واقلبهم برضو مع بعض. عندك بيكنج باودر حطي معلقه بيكنج باودر. انا بصراحه ما كانش عندي بيكنج باودر، ما حطيتش، بس انتي لو عندك حطي. وحطينا معلقه نشا، وهبتدي ان انا اقلبهم كده مع بعض، وجنبي كوبايه ميه. لما العجينه احس ان هي عايزه هقوم مديها. حطيت تقريبا كوبايه الميه كلها الاول، وبعد كده احتجت ربع كوبايه ميه. ما تكتروش العجينه علشان العجين ما يبقاش قوامه زي الميه قوي. يعني انا مش عايزاه ولا متكتل قوي زي المخبوزات وكده، ولا يبقى ميه خالص. عايزاه زي ما يكون هتعملي كيكه، نفس قوام الكيكه. هفضل اقلب فيه كده. انا زودت ربع كوبايه ميه تاني، وهفضل اقلب فيه كده لغايه لما تضيع اي تكتلات واي حاجات متكتله معايا. هفضل ان انا اقلب واحرك فيه والت في العجين كده زي ما بيقولوا يعني. وهفضل ان انا اقلب فيه كده، وبعد كده هسيبه لغايه لما يخمر. وبعد ما يخمر هنشوف بقى هنعمل فيه ايه. لازم القوام بتاعه يكون سميك، ولا هو سميك قوي ولا هو ميه قوي. هنلم طبعا الدقيق من الجوانب بتاعتي كده، وهفضل ان انا اقلب فيه. دلوقتي انا قلبت فيه. دلوقتي انا غلطتي ان انا زودت ميه تاني، العجينه خفت مني، بس بعد كده رجعت تاني حطيت شويه دقيق، العجينه لمت معايا. وهسيبه واغطيه لغايه لما يخمر. خلي بالكم العجين في الشتاء بيخمر بسرعه، لازم يكون مكان دافي. يعني ممكن تشغلي له الفرن، ممكن تحطيه في المطبخ، وتقفليه مثلا الشباك او كده. هي هتلاقيه خمر معاكي بسرعه. في الصيف ما بتحتاجش العجينه مثلا نص ساعه وتلاقيها خمرت معاكي على طول. لكن في الشتاء بياخد وقت. طبعا كل ده انا قاعده عماله احرك فيه. وبعد كده هجيب بقى زيت مغلي بعد ما العجينة تخمر وحجمها يتضاعف معايا. هجيب زيت مغلي واقوم حطها فيه. عايزة تحطي بالمعلقة حطي، عايزة تفضي العجينة بتاعتك كلها في كيس وتقومي خرمة الكيس وتقطعي منه. براحتك، الاسهل ليكي والمحبب ليكي. طبعا كلها بتطلع معانا اشكال فضائية، بس انت حاولي على قد ما تقدري انك تعمليها كورة. وبعد كده بقى نحطها في الشربات بتاعنا لازم يكون تقيل. يعني ممكن تحطي كوبايتين، كوباية ونص سكر على كوباية مية، وتقلبيهم وتحطي عليهم عصرة ليمون لغاية لما يتقلوا على النار. وبعد كده تقومي حاطة فيها الزلابية بتاعتي. عايزة تستبدليها مثلا نحط عليها سكر، ده السيرم بتاعها اللي هو الشربات. ممكن تعمليها طبعا بسكر، ممكن تعمليها بشوكولاتة، ممكن تعمليها لو عندك كراميل، ممكن تحطي عليها اللي انت عايزاه، او كل اي حاجة انت عايزاها. هستنى تعليقاتكم وهستنى تجربوها والسبسكرايب واللايك. باي باي.